تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. انا اسمي هابي دين محمد، الاول على الجمهوريه المكفوفين. انا طبعا النهارده كنت جاي قناه السويس عشان اتعرف على المشروع وعشان يعني اتابع واتفرج واشوف ايه اللي بيحصل، لان ده مشروع عظيم. بس اتمنى ان المشروع يتم يعني على اكمل وجه، واتمنى ان الاستفاده بتاعته بتعم على كل المصريين، ما يبقاش الاستفاده بتقتصر على فئه معينه او جهه معينه. اتمنى ان الناس كلها ومصر كلها تستفاد منه، ويبقى نقله لمصر.